سلام البنات، كنتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير. اليوم جبت لكم واحد الفيديو وهو اول فيديو في لاشين ديالي. كنتمنى يا ربي المحتوى يعجبكم وكنتمنى انكم تساندوني وتعاونوني. المهم ما نطولش عليكم. الوصفه ديال اليوم سهله وبسيطه وما كتكلفش مصاريف بزاف. عندنا الجامبو اولا داند فومي، كتاخذوا الجامبو. عندنا مايونيز، هذا مصوباه بيديا، من بعد نولي ندير لكم الطريقه. عندنا الفرomاج كاري ديال الساندويتشات، وعندنا لي توست. هادشي كله متواجد في المحلات كبار. المايونيز كنصوبو انا راسي هاد المايونيز هادي، من بعد ندير لكم الطريقه. غادي نجيو دابا نحطو هاد الخبز ونهزو المايونيز وندهنو في وحده، غير في وحده فيهم اللي غنحطو فيها المكونات. غنهزو المايونيز ونبداو ندهنوهم كاملين مزيان باش يجيوش قاصحين، يجيو هكا شويه فازقين، ما يجيوناش قاصحين. ندهنوهم هكا مزيان. لا مايونيز كتجي غزاله، فيها شويه د الربيع والفرomاج. ندهنو هكا داك الجناب، من الاحسن نخرجوا هذاك المايونيز للجناب باش ما يقصحوش وباش كيتسدوا، حيت انايا غادي نصاوبهم غير في البانيني. هما كيتصاوبوا حتى في الفران، ولكن دابا نصاوبهم انا في البانيني باش يجوني ساهلين عمليين. في الفران كتكوني الا كنتي هكا شاعله الفران ديجا شاعله، كتسديهم ودير عليهم الفرماج من الفوق. يعني انا دابا غنديرهم في البانيني، داكشي علاش كنخرج مايونيز مع الجنب باش يتسدوا لي. غندوز غندهنهم كاملين بحال هكايا.
كل وحده. نحطو في الاولى، نحطو فيهم هكايا كاملين داك الجombo. كيجي غزال هاد الجombo البنات، كيجي لذيذ بزاف. كتلقاوه في مرجان وفي كارفور. كتاخدو شحال ما بغيتو، اما تاخدو هكا طرف كبير ولا تاخدو هكايا طرونش. كتقطعوا لكم هذيك البنت اللي كتكون تم، كتاخدو العبار اللي بغيتو. من بعد كنحلو الفرماج ديالنا الساندويتش. اختاروا هذا اللي كيكون هكا لونه صفر. هذا الفرماج اللي لونه صفر كيكون كيدوب دغيا ولذيذ، هو هذا. كنحطوه هكا عاوتاني فوق منهم بحال هكا، ونردو نغطيو هاد لي طوست ديالنا. وصفه ساهله ما كتكلف والو، رخيصه بزاف ولذيذه بزاف. كنتمنى تعجبكم وتردوا عليا في التعليقات. الا كنا ندخلهم الفران كندهنوهم هنا بالفرماج. كنحكوا الفرماج ونديروا عليهم وندخلوهم للفران. وانا في هذه الساعه نديرهم غير في بانيني، ما نحتاجش ندير لهم المايونيز من الفوق والفرماج بحال هكا. الا كنا ندخلوهم الفران كندهنوهم بداك المايونيز مزيان ونديروا لهم الفرماج محكوك ندخلوهم للفران. كيجيو زوينين حتى هما. انا في هذه الساعه ما غاديش ندخلهم للفران، ما نشعلش الفران صافي. غنديرهم غير في بانيني. انا وريتكم كيفاش الطريقه. انا دابا غادي نقلبها نردها اقلب ونديرهم في بانيني طيبه. رديناهم يطيبوا في بانيني. كردوه كنشعلوه يسخن ونديروهم يطيبوا. ها هما طابو كيدوب داك الفرماج، كيجي زوين بزاف. كنبقاو معاهم حتى كيتحمروا من الوجه. وداك الشيء اصلا هو خصو غير يدوب الفرماج وصافي ويتحمروا هما. ما تشبعوش منهم البنات، كيجيو زوينين بزاف. كديري معاهم هكايا فريت شلاضه شي حاجه هكا خفيفه، خصوصا في الليل الا بغيتي تاكلي شي حاجه خفيفه. ها هي هاد الوحيده عندي كتخليها كتحمر ولا كنبقى نقلبها لا حتى كيتحمروا داك البلايص مزيان. المهم انها وصفه غتعجبكم بزاف، لذيذه وسهله ما كتاخذش الوقت، غتوليو مدمنين عليها. كديروا معاها هكا لي صوص اللي بغيتو. كنتمنى انها تعجبكم، كنتمنىكم تدعموني وتشاركوا القناه ديالي مع الاصدقاء ديالكم، وديروا لي لايك وديروا لي ابوني. وشكرا بزاف. كنتمنى تعجبكم هاد الوصفه اللي خفيفه هكا، وكنتمنى تجربوها.